ينضم معنا عبر السكايب وزير الإعلام والإذاعة في الجمهورية الباكستانية الإسلامية السيد فؤاد شودري. سيد فؤاد، أهلا وسهلا بك معنا من جديد. دعني أسألك عن ما الذي تمثله زيارة عمران خان للمملكة؟ سوف تكون زيارته الثالثة للمملكة العربية السعودية، والعلاقات بين المملكة العربية السعودية وباكستان فالقيادة الباكستانية تكن احتراما كبيرا جدا للأسرة الحاكمة هنا في السعودية، وحتى في الزيارات السابقة فإن رئيس الوزراء تحدث عن مواضيع مهمة ذات الاهتمام المشترك. فهناك علاقات استراتيجية ذات أهمية كبيرة من الناحية الاقتصادية بين البلدين، وأعتقد أن هناك علاقة ذات طابع شخصي الآن يتمتع بها السيد عمران خان مع الأسرة الحاكمة في المملكة العربية السعودية، العلاقة بين المملكة العربية السعودية وباكستان مبنية على الحب المتبادل للشعبين لبعضهم البعض، ونود أن نزيد من قوة أو نوطد هذه العلاقات بين البلدين في المستقبل. نعم، معالي الوزير، لو نتحدث عن أبرز الملفات التي سيتم مناقشتها من قبل رئيس الوزراء. المواضيع الأهم هي ستكون بالطبع حول العلاقات الاستراتيجية بين البلدين. فرئيس الوزراء الباكستاني والقيادة السعودية ستكون حول المجلس الاستشاري الأعلى الذي سينشأ بين البلدين، فهذا المجلس الاستشاري الأعلى لديه ركائز استراتيجية اقتصادية، وهناك أيضا الجانب الاستراتيجي الإعلامي أيضا بين البلدين. هذه أهم طيب معالي الوزير، نتحدث عن هذه الزيارة، ما الذي ستحققه من مخرجات في المنطقة في الوقت الحالي بالتحديد؟ نحن نتطلع إلى دور فعال للمملكة العربية السعودية ربما لإيجاد حل لمشكلة كشمير والمشاكل الحدودية المتعلقة بهذه المنطقة. فأنتم تعلمون أن الشعب الكشميري يعاني بسبب هذه الصراعات في هذه المنطقة، ولربما ستلعب المملكة العربية السعودية دورا مهما جدا في حل هذا النزاع الحدودي القائم في هذه المنطقة. كما أننا أيضا نود التوصل إلى شراكة اقتصادية بين البلدين، ونحن نتطلع أيضا إلى إيجاد علاقات ثنائية مشتركة في الجانب الإعلامي أيضا. نعم، عمران خان في زيارة له سابقة لإيران صرح أن هناك أو أن المملكة العربية السعودية أقرب المقربين لباكستان. برأيك أهمية العلاقة بين المملكة وباكستان، وكيف تتناول باكستان الملف الإيراني والتدخلات الإيرانية في المنطقة؟ إن وجهة نظرنا واضحة، فعلى الجميع الدول أن تحترم سيادة الدول الأخرى وتوقف التدخلات في شؤونها. فلقد عبر رئيس الوزراء الباكستاني عمران خان عن رغبته في إيجاد حل لهذه الخلافات،
وما التصريحات الأخيرة من ولي العهد محمد بن سلمان، وما إذا كانت هناك سيكون هناك حوار مباشر مع الطرف الإيراني، فالسيد عمران خان سيكون وسيطا، فنحن نعلم أن المملكة العربية السعودية بقيادتها للعالم الإسلامي، فنحن نود أن نعرف ما هي المساهمات التي يمكن أن تقدمها باكستان لتسهيل هذا النوع من الحوار. نعم، نتحدث عن التعاون العسكري، كيف تحلل ذلك التعاون وفائدته على المنطقة؟ إن التعاون العسكري بين المملكة العربية السعودية وباكستان هو قديم جدا وله أبعاد تاريخية. فالعديد هناك تبادل للتدريب بين الدولتين، تدريب كبار القادة والضباط بين الدولتين، هذا أمر معروف. وأيضا فإن هذا التنسيق قد وصل إلى أعلى مستوياته في السنين الأخيرة، وكما ذكرت فإن العلاقات التاريخية بين البلدين وتحديدا في القطاع العسكري أو التعاون في القطاع العسكري موجودة وفعالة، وهي في أعلى مستوياتها وستستمر كذلك. نعم، كنت معنا معالي وزير الإعلام والإذاعة في جمهورية باكستان الإسلامية السيد فؤاد شودري، شكرا جزيلا لك.